السلام عليكم البنات، صباح الخير، مساء الخير. راكم تشوفوا الصباح نقول لكم صباح الخير، راكم على العشيه نقول لكم مساء الخير. هي كيف كيف فوالا. دونك البنات، هاد لاشين هادي راهي اسمها وصفه وتدبيره. يعني رانا هنا حنا اللي عندنا تجارب في الدنيا، اللي عندنا ليكسبيريونس في الدنيا. دونك خلاص ماناش نخدموا ولادنا الحمد لله كبرناهم ميتو. دونك رانا هنا باش سورتو moi je suis là باش نعاونكم البنات، واحد يدبر عليكم. كاين بزاف البنات اللي تيتموا، الله يرحم والديكم، تيتمت دونك تزوج عليها، تزوج البابات، جاب لكم مرت باباكم. دونك المرت بابات كالكو فوا تاعكم تعرفوا كيفاش ما elle remplace jamais la maman, jamais elle remplace la maman. دونك ما قدرتش تعلمكم ما قدرتش تو سامبلومون. دونك انا هنا باش نعاونوكم، باش نوريو لكم باش تكبروا كيما كبرنا حنا. نعلموكم في التدابير تاع المنزل وتاع الدنيا. دونك هاد لاشين راكم تشوفوا فيها بزاف الحاجات اللي ان شاء الله ينفعوكم. دونك اليوم التدبيره تاع اليوم هي قرعه تاع فا. هاد القرعه تاع فا هادي elle est très utile في الدار. راهي شويه كالكو فوا بريسك ما نقولش اوبليغاتوار مي بريسك نسحقوها بزاف في الدار بوغ لا دوش بوغ. دونك انا اليوم حبيت ندير لكم واحد التدبيره هكا سهله اللي ان شاء الله تتبعوها وتنجحوها. بون انا عندي هذا سي ان فابوريزاتور. دونك سي بور نتوما الا ما عندكمش وحده كيما هذه، معليش كاين هذوك تاع تخدموا بهم في الدار تاع لي برودوي ميناجي، كي تخلص لكم كاع استعملوها ما ترموهاش. فوالا انا عندي هذه. دونك نفتحها. هاد لوط كولون هادي سي اون لوط كولون. ديروا في بالكم بلي ما طاشيش الحوايج وما لي ما تضرش كاع الحوايج، باسكو كالكو فوا دي بارفان كامل يديروا لي طاش. دونك هذه نو سي اون اود دو تواليت وفيها بليزيور بارفان. دونك عندكم لو سيترون، انا جو بريفير سيل دو سيترون. دونك جو برون سا ونفرغها لداخل. فانا بعد ما تعمرت فوالا. دونك هاي هاد دونك فا je l'ai mis dedans. وتردوا بالكم باسكو بون تقولوا بون فا جو بريفير ان اوتر بارفان، جو بريفير il faut faire très attention باسكو لي بارفان راهم يطيشوا الحوايج. إلا طاشات لك ويصفاروا دونك il faut faire attention. انا ننصحكم بهادي. فوالا. دونك هادي سي كوا واش انا حندير. عندكم باغ اكزومبل دي ترافيرسان، لي ترافيرسان ولا لي وس نتاع المخالد وكاع يليك ولا لولادك ولا جايك ضيف ولا جايكم ضياف، لا جوست تستعمليهم وديرهم داخل الخزانه. سي تري تري افيكاس. دونك تحكمي هادي لو فا اللي درناها لداخل و فوالا ترشيها كامل هكذا وتحددي وتبداي تعطي لك ان بارفان اكسترا اوردينير داخل الترافيرسان تاعك. هادي راهي مشمخه سي نورمال. هاي واحد ان بارفان راه يخرج منها اكسترا اوردينير. وتبقى هاد لو بارفان، هاد الريحه هذه تبقى حتى وين تعاودي تروحي تغسليها. Bien, on va repasser très bien.
شوفوا في غد ديروا الماء داخل هاد لو كومبارتيمون باسكو هنا طونسيون لازم ديروا الماء فيه. دونك انايا جي يوتيليزي ولا تروحي ديري الماء ولا حاجه هنايا فو ميتي فوتر بارفان هكذا وتطوي لو ترافيرس نتاعك et vous allez voir ça sent très très bon. Donc direct sur un côté de cartouche, je vais mettre sur le deuxième côté. Ça sent très très bon. انا ما درتش الحديد ماشي سخون بزاف. Voilà, طويتها باسكو هاد لو بارفان il est pas très très c'est لو تواليت ماشي بزاف. Voilà, c'est très léger et c'est très très bon même avec le parfum. هاد لو بارفان هذا يبقى لك في داخل الخزان. Ouais, vous dites la housse تاعك elle est propre, elle est parfumée. تحطيها في خزانتك. دونك تقدري تستعمليها في الترافيرسا كما تقدري تستعمليها دركا راهي جايه الشتا. راهي جايه الشتا ولي في يحبوا عبالكم نحبوا لي فولار نحبوا نديروا لي فولار وكامل سورتو انا جام بيان ميتر لي فولار. انا vous avez votre foulard تطويه. Le foulard, je parle des foulards, quel que soit le foulard. تاع الحجاب أو تاع أنا نديرهم في sur mon cou. Voilà. توجديهم باسكو راهي قريب الشتا وراه قريب. Voilà. Et vous prenez toujours تدي الآخر تاعك le vaporisateur تاعك et vous vaporisez les foulards. ونكمل كاع لا سورفاس تاع الفولار. C'est toujours avec كاين بزاف نساء ما تحبش تقولك ما نحبش ندير ان بارفان ترو فور وقاعد يجلب اي تو سا. دونك ديري هذه وتتهناي ديريها هذه في حوايجك في فوالا كي ترو باسي. فوالا في الحجابات ولا حاجه ديريها. فوالا اي سا دون un parfum, un parfum très très léger. كاين ثاني باغ اكزومبل راكي صباح كملتي الشغل تاعك فرشتي البنك تاعك ودرتي لو كوفرولي وجدتيه كلش لا شومبر تاعك راهي نقيه الي بروبر. دونك هادو حنا هادو ما نستعملوهمش بيان سور هادو سو سون با دي هوس بور دورمير مي هادو لي هوس تاع الشباح نتاع la chambre. Donc tu prends toujours dès le vaporisateur tac et tu vaporises. Voilà, tu vaporises la surface de la housse les ماشي تستعمليها. donc juste باش تشبحي بها هذه et tu le mets aussi ديريه sur le couvre-lit تاعك.
فوالا كي تخملي وكاع. كانوا بكري نحطوا الياسمين، كانوا النساء يحطوا الياسمين فوق البنك تاعهم، مي مالوغوزمون كاينين اللي راهم ساكنين كاع في لي باتيمون تو سا ما عندهمش الياسمين. دونك فوز اوتيليزي هاد الفا هادي باش تخرج لك الريحه في الكوفرولي وفي لي وسط تاعك، تخرج لك واحد الريحه سوبر فريمون سوبر. تنجمي يجيوك ضياف ولا حاجه ولا، دونك ما تحشميش بلا شومبر تاعك. فوالا هذه هي التدبيره تاع اليوم يا البنات. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو واحد اخر، وما تنساوش دو فوز ابوني باسكو راهم كاينين بزاف دي شوز énormément des trucs très utiles، حاجات فريمون راح ينفعوكم المستقبل تاعكم في هاد لاشين. نقولكم بقى على خير وخليتكم في امان الله.